السلام عليكم صحاباتي، اخباركم؟ مزيانين؟ على خير؟ اموركم هانيين؟ البنات كنقول لكم شكرا بزاف على الكلمة الطيبة اللي عزيتوني بها بابا. كنقول لكم شكرا بزاف، الله يحفظكم والله يخليكم ليا يا ربي، ويا ربي امين. الله يرحمه ويرحم جميع موتانا يا ربي، جميع موتى المسلمين يا ربي، يا ربي ترحمهم في هذا النهار وفي هذه العواشر يا ربي. كنقول لكم عواشر مبروكه ورمضان مبارك البنات. الحمد لله بديت خدامه كي قلت لكم، رمضان خدامه نهار الاثنين. كاينين جليبات غزالين، خدمة دخلات الفن البنات ديال الخدمة تبارك الله. اللي قريبه للمحل جيت زورنا في المحل، كاينين بياسات زوينين ما شاء الله ديال العيد، شي حاجة top البنات، شي حاجة غزاله لا في الكريب ولا في اللولا وتا الكمخه البنات. كاينه تبارك الله البياسات في الراندا، في الطرز، الانواع الاشكال تبارك الله ما شاء الله. تبارك الله على الطاقم ديالي كاملين اللي خدامين الحمد لله. واخا انا كنت جالسة وكانت الظروف عندي شوية صعيبة الحمد لله. الطاقم ديالي ما نقولش لك الخدامة ديالي، ولكن تبارك الله العمال ديالنا تبارك الله عليهم، الله يسخر لهم يا ربي. كنقول لهم من هذا الفيديو الله يخليكم ليا يا ربي ويدوم محبة يا ربي. صحاباتي غنعطيكم جليبات ديال البيع، شي حاجة غزاله. غنبدا بهذه البنات، هذه اللي لابسه انا راه ديال البيع، شفتوها هذه في المليفه الاولى البنات، في ال gris تخدمت بالرباطي، دخلت فيها المرتديلا وهاد الخضيضر المسكي وال bleu ciel، غزاله طرزه باليد، الخياطة بالماكينه، عقيدات بلديين والضفيره والضرسه البنات. شوفوا القب ديالها حتى هو جا زوين، ما كبيرش ما صغير، طريزه زوينة، الحطه ديال الطرشمه حتى هي زوينة، جليلبه عملية وغزاله. ال finition ديالهم راكم عارفين البنات، ها ما شوف الخدمة ديالها كي غاده متقونه. نعطيكم العبارات ديالها، العبار ديالها 42 في الكتاف، 60 في طول الكم، 32 في الصدر، 34 في الحوض، والطول متر و40. الطول راكم عارفين وكيتنقص وكيتزاد، فيها جوج فتحات في الجناب البنات. وهذه كدير 800 درهم، هذه البيع ديالها ب 800 درهم. اللي بغاتها تسكرينيها وتدوز عندي الواتساب، النمرة ديالي كدوز لنا في الفيديو. مرحبا بكم اختي. كيفاش كيتم البيع؟ ساهل اختي، الجلابه اللي عجباتك كتسكرينيها كتصيفطها ليا الواتساب، لا كانت باقا كنعطيك الرقم الحساب ديالي، كتحطي ليا فيه كتزيدي 50 درهم ديال التوصيل، وكتصيفطي ليا العنوان والسميه والتليفون، وكتوصلك الجلابه حتى لباب الدار. بالنسبة اللي قريبه للمحل كنقول لك مرحبا بك، كنستقبلوا من 11 حتى ل 4 4 ونص، ورا الفطور ورا الصلاة كنبقاو كنستقبلوا حتى 12، يعني وقت اللي بغيتي شي حاجة في هذا التوقيت مرحبا. الحد كنخدموا حيت العواشر دابا كنخدموا الحد البنات، حتى هما يدوزوا لعندنا، مرحبا بكم البنات. بالنسبة اللي قريبه للمحل واللي بعيدة يمكن لها تواصل معايا في الواتساب ونصيفط لها الجلابه ديالها. شوفوا هذه البنات في ال gris حتى هي، هذا gris غامق البنات في الكريب ديال بنت سوده، تخدمات بالابره الشرقية على شرعه على شعره بنات، رقيقه وغزاله، دخلت فيها البوردو الغامق البنات. شوفوا كي جات غزاله هذه البنات، ابره الشرقية اللي كنقولوا ابره شرقية بديت اليد وما فيهاش الكوله البنات، ردوا البال كيكون فيهم الكوله هنا كتوقف لك الجلابه، كتجي الطرزه واقفة، انا ما كتنسلش لك وتصبنيها وما تنسلش لك، وبالرقيقه البنات. شوفوا ما شاء الله الخدمة كي دايرة، تخدمات كاملة باليد، برشمانه البنات، المرمى، عقيدات، شفتوها غزاله. الثوب ديالها نتوما شوفوا الكريب ديالو كينازل وطيح، هذا كريب بن سوده البنات ما كيزماتش ما كيتلماش، وحاجه اللي فيه زوين انه ما كيحببش البنات. نعطيكم القياس ديالها، 43 في الكتاف، 60 في طولكم، 33 في الصدر، 34 في الحوض، والطول اختي حتى المتر و40. الثمن ديالها 1200 درهم، 1200 درهم الثمن ديالها البيع البنات. غنعطيكم هذه في الكحل حتى هي الكريب ديال بن سوده، شوفوا الطرزه ديالها كيف جات غزاله، لوينات فنينه البنات، لوينات جاو مهدنين ترابيين. هذا راه ال rouge brique غامق البنات، كاين الخضيضر، كاين المرتديلا، وكاين rose bébé، وشوية ديال الصم برونز. تخدمات طريسنات ماكينة والشبيكات باليد، يعني هذا برشمان ماكينة ولكن الشبيكات باليد والرباطي حتى هما باليد. شوفوا الرشمه كي جات البنات غزاله، حتى هي الحطه ديالها زوينة دايرة مع الكمام. هانتوما الخياطة ديالها تضريسه البنات، جلابه كاملة كدوز عندي خدمة وحده. شوفوا الدقة، شوف هذه راه كلها تخدمات بالدقه الفرنسية. شوفوا ما شاء الله، شوفوا البريد، رشيمه غزاله. غنعطيكم العبارات ديالها، العبار ديالها 42 في الكتاف، 60 في طولكم، 29 في الصدر، 32 في الحوض، والطول متر و40، والثمن ديالها البنات 1000 درهم. وفي الكريب ديال بن سوده. كريب ديال البنت وديال البنت دابا راه ولات 300 درهم، ما بقاش 250 اختي. شوفوا هذه في المليفه، مليفه extra البنات، غزاله فنه. شوفوا ال bleu ciel، شوفوا اللوينات ديالها، رشيمه فنيونه مهدنه باللوينات تبارك الله ما شاء الله. هذا راه كيبان لكم صفر، هو ماشي صفر، هذا راه المسكيه البنات مع ال saumon مع مرتديلا وال dégradé ديال الثوب مغلوق، يعني ال bleu jean البنات. هذا تخدمت بالرانده رقيقه، finition ديالها انتم كتشوفوا فيه ما شاء الله. القب كله كيكونش عندي انا مشقوق، كيكون عندي الفصله ديالو بحال هكا البنات، كناخذ ثوب وافي باش يجيني القب مزيان. شوفوا هذه الدرس ديالها كي داير اختي، وحيده على وحده، ما تلقاش درس غليظ ودرسه هنا ودرسه هنا، غادي داكشي متول. شوفوا غير طرز رباطي ما شاء الله. شوفوا البريد ما شاء الله اختي، جوج فتيحات في الجناب. نعطيكم العبار ديالها 42 في الكتاف، 58 في الطول الكم، 30 ونص في الصدر، 33 في الحوض، والطول متر و40. هذه البنات كتبقى ب 1200 درهم كلها باليد، والمليفه ال première البنات ما كتحببش لك وما كتكشفش لك. غنعطيكم هذا البنات، هذا ال saumon هذا في المليفه الاولى بحال اللي لابسه. شوفوا الرباطي ديالها غزاله، اللوينات ديالها جاو فنين البنات. شوف هذا راه هو اللون ديالها ملي كنبعد لك على الاضاءة، ملي نقرب لك تشوفي غير الخدمة والدقه كي عامرة. هذه راه فيها الدقة الفرنسية البنات وفيها الرباطي، تخدمت بال rouge brique، تخدمت بالخضيضر باش ترابي الدنجاليه البنات، تخدمت بنص السوق ضفيرة وعقيدات بلديين والتضريس البنات. كي قلت لكم البنات ها هما الخديمه هنا، الطريزه هنا في الكمام، هانتوما ال finition ديالها. نعطيكم العبارة ديالها، العبار ديالها 42، 58 في طول الكم، 29 في الصدر، 31 في الحوض، والطول متر و40. الثمن ديالها البنات ب 800 درهم. هذه شوفوا الطرزه ديالها غزاله ب 800. شوفوا البنات هذا الرباطي غزاله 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 غزاله. هذا الرشمه هذا البنات نطع البنات، الرباطي بالنطع. شوفوا تبارك الله الجلابه، اللوينات ديالها تخدمت كاملة باليد، برشمان ورباطي باليد، وجلابه فنه البنات، جلابه داويه على راسها غزاله ما شاء الله. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا الخديمه، طرزه دايرة مع الكمام، والطرز كله عامر عامر، الثوب ما كيبانش لك. هادو اللي كتسماو الطرز ديال النطاع البنات، كيخدموا في الفاسه بزاف في فاس. شفتوها جات زوينة، راه كلها بليده البنات، عقيدات برشمان، تخدمت في القريب بنسوده في ال rose fuchsia، اللوينات ديالها فنين ما شاء الله. نعطيكم القياسات ديالها: 41 في الكتاف، 60 في طول الكم، 30 في الصدر، 32 في الحوض، والطول متر و40. والثمن ديالها البنات كتبقى ب 1300 درهم. غزاله البنات هاد الجلابه. غنعطيكم واحدة اخرى في ال bleu ciel. شوفوا ما شاء الله هاد ال bleu ciel في الكريب كي جا اللون ديالها مهدن فنه ما شاء الله. شوفوا خدمتها بال dégradé ات ديال الثوب، جا اللوين ديالها مهدنين، خدمتها بالمغلوق. وهذا باج البنات، باج فاتح brun cassé، فيها الرباطي، فيها المردوخ، هذا كله اللي في الارضية brun cassé، هذا راه المردوخ البنات. شوفوا هذا الرشيمه حتى هي، شوف هذا راه المردوخ بالطريقة ديال التنطع. شوفوا ها انت، هذا المردوخ وهذا الدقة الفرنسية وهذا الرباطي العادي. شوفوا ما شاء الله، وتخدمتها كاملة بالبرشمان، يعني كلها باليد، جلابه طرز وخياطه باليد، قريب ديال بن سوده البنات. نعطيكم العبارات ديالها: 48 في الكتاف، 59 في طول الكم، 33 في الصدر، 35 في الحوض، طول متر و40. هذه taille كبيرة البنات، طول متر و40، الطول راه كيتنقص وكيتزاد اختي على حسب الطول اللي بغيتي نتيا. هذه taille كتبقى ب 1200 درهم. انا نعطيكم هذه البنات، هذه كلها بالبريد، شفتوا هاد الرباطي كله بالبريده البنات، شفتوا هذا كله الرباطي ربط باليد. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الخديمه تخدمات برشمان، الجلابه كلها حتى هي واقفة باليد. نعطيكم العبار ديالها. العبار ديالها 44 في الكتاف، 62 في طول الكم، 31 في الصدر، 32 في الحوض، والطول مترو و34. الطول راه كيتنقص وكيتزاد، ما عرفتش واش نيت 34 ولا غير كتبتو 34. هاد ال rose في الطول مترو 34 البنات، هذه مترو 34 والثمن ديالها كدير 1000 درهم. نعطيكم الكمخه البنات، الكمخه خدمتها بالبرشمان، شفتوا الثوب ديالها نازل بزاف وطايح غزال غزال. شوفوا كي كان نازل خفيف. شوفوا الكمخه البنات، كمخه هذه الكمخه الثوب ديالها اللون في اللون، محفره من اللون ديالها، وخدمتها بالبرشمان باليد. شوفوا ما شاء الله، ها هي المرمى من الداخل، شفتوها، وجوج فتحي في الجناب. نعطيكم القياس ديالها: 41 في الكتاف، 59 في طول الكم، 30 في الصدر، 34 في الحوض، والطول متر 38. الطول راه كيتنقص وكيتزاد اختي. هذه كدير ب 800 درهم. نعطيكم هذه حتى هي في الكمخه في الخرشفي، كلها برشمان باليد، بصاله جبلية رشيمه انت كتشوفوا فيها، دير dégradé ديال الثوب المغلوق ديالو. شوفوا ما شاء الله حتى الزواقات ديال الثوب، شوفوها غزاله غزاله، والثوب نازل البنات، زوين زوين. هاد الكمخه ما كتحاولش لكم البنات نهائيا، والثوب ديالها مطلوق، والبصله ديالها جبلية مجلبليه مجموعة البنات. نعطيكم العبارات ديالها: 62 في الكتاف، 51 في طول الكم، 33 في الصدر، 36 في الحوض، والطول مترو و40. هذه الثمن ديالها حتى هي ب 800 درهم اختي. نعطيكم الكمخه في المليفه البنات، هي هذه. شفتوا الزواقه ديالها كي دايرة، هذه الكمخه في المليفه حتى هي خدمتها بالبرشمان، دخلت فيها ال bleu ciel ومرتديلا. bleu ciel هو هذا، مرتديلا هذا bleu jean اللون ديالها، رشيمه زوينة في البرشمان البنات، كتجي زوينة اللبسه البرشمان في رمضان، كيجي زوين اللبسه ديالو. شوفوا ما شاء الله، غنعطيكم العبار ديالها. العبار ديالها 44 في الكتاف، 60 في طول الكم، 31 في الصدر، 33 في الحوض، والطول مترو و38. حتى هي كتبقى ب 800 درهم. غنعطيكم هذه، شوفوا ما شاء الله جليليبه كي دايرة في المليفه، مليفه غزاله البنات، ال première ديال المليفه. شوفوا اللوينات تبارك الله ما شاء الله. هذا راه فيها الرباطي وفيها المردوخه البنات، اللابه كلها فيها المردوخ. هذا راه هو المردوخ، ها هو من هنايا كاين الدقة الفرنسية وكاين البريد وكاين المردوخه البنات، خدمت بالرانده كاملة. شوفوا ما شاء الله الجلابه كي دايرة، شوفوا الرشمه من هنا غزاله غزاله، جلابه ديال الهمه فنه. نعطيكم العبار ديالها. العبار ديالها 41 في الكتاف، 60 في طول الكم، 31 في الصدر، 34 في الحوض، والطول مترو و38، والثمن ديالها 1300 البنات. اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتدوز عندي الواتساب، مرحبا بها البنات. تسناو فيديو واحد اخر ان شاء الله، لا يكون غدا تاع الراندا. وصحاباتي كنقول لكم الله يعطيكم صحيحتكم، اللي عجبتها شي جلابه ما تقولش تسنى نشوف الفيديو الاخر اشنو غيكون فيه، حيت ديك الساعة اللي عجبتك الجلابه ولقيتيها في عبارك غير خديها، حيت الموديل ما كيتعاودش في نفس العبار. فهمتي اش بغيت نوصل لكم؟ الموديل ما كيتعاودش في نفس العبار. هادشي اش بغيت نقول لكم، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها. ودوز عندي الواتساب، مرحبا بها. صحاباتي، التشجيعات ديالكم، كومونتيرات، غبارنا على الفيديوهات، يعني القناة نزلات البنات بالتشجيع ديالكم، بال commentaire، بهذيك الصبية اللي كديروا لي، ديك الصبية هكا باش كطلع ليا القناة وتعاود تخدم عاوتاني، تعاود تخدم، يعني خاصها تفيق عاوتاني حتى هي. يلا البنات، السلام عليكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله.